الرحمن الرحيم. الاخوات، انا دابا غندير بناء الغرز، محتاجه 8 ديال الغرزات. بسم الله. الخيط راني بارمي على 3، والنمره ديال البرة ديال العقيق. هاما بسم الله تبارك. واحد، جوج. كنظن كلشي المعلومات راه عارفين بناء الغرز. جوج، ثلاثة، واحد، جوج، جوج، ثلاثة، أربعة، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. دير 4 د الغرز باش غنبدا إن شاء الله في التطبيق. كنظن كلشي المعلومات راهم عارفين بناء الغرز. أنا غير دابا كندير بالنسبة للمبتدئات. سوا بعدا 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. باقي لي غرزة وحدة فاش نبدا. دابا غادي باش الثامنة هي اللي غادي نلصق في الثوب. نثبت هنا سميتو باش ما هي دابا لصقت الثامنة في الثوب. بسم الله. دابا غندير فيها الضفيره والكوزه. هذا لكم انا نوريكم الموديل بحال هاد الخدمة هادي. هاد الخدمة درتها هنا في الصدر كامل في نص الطوق. دابا انا غادي نقبض غير هاد البلاصة هادي من هنايا، هي اللي غادي ندير في الكم، غير هادي. ها هي هاد البلاصة هي اللي غندير في الكم. لا لا، نبدا بالسلامه. غادي ندير العقيق. عندي واحد، الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، كنظن راه واضح، الغرزه الثالثه، كنهز عقيقة من المهرس، الماركة المزيانه، حيت ما تقدريش ديري ال client شي حاجة اللي هي ما مزياناش. غندير عقيقة، هي ماتسونو، عقيق المهرس. صافي، كيبقاو لي ثلاثة الغرزات غادي نخدمهم حتى همايا. جوج، ثلاثة. كنشد في السميته ديال دابا، كتعوض لينا الثوب اللي غادي نشدو فيه، كتعوضو لينا الضفيره. علاش كنديروها؟ باش تجي الخدمة مقاده مزيانه، باش ما ديرونجكش الخدمة. دابا هنا كطلع زوينة. هيا واحد، جوج، ثلاثة. هما ثلاثة د الغريزات لهاد الجهة وثلاثة كيبقاو لي بحال هكا. دابا غادي غنرجع، يعني غندير كويزة ديال العقيق. كلشي كيعرف يصاوب الكويزة ديال العقيق. صافي، حنا غنبقاو تنكملو الكويزة ديالتنا. نعاودو نشدو في الثوب. هي غادي نطلعو دابا الكويزة ديالتنا. هنا كيبقى واحد، جوج، كنهز عقيقة أخرى باش نعاود باش نطلع الكوزة. واحد، بقاو ليا جوج ديال جوج الغريزات من هكا، جوج غريزات من هكا. ونشد في الضفيره. شتي باش كتعاوننا الضفيره، كنلقاو الصعوبة في الخدمة. والسلام تقدري تصاوبيها حتى في الدار بيديك، لا ما تدفعيها للبعلم يصاوبها لك. عاود نصاوب لكم شي فيديو يكون واضح في الضفيره وكيفاش تقدري تصاوبيها في الدار عندك بلا ما تمشي حتى لعند المعلم. طيح عليك رخيصة بعدا وتستغلي وقتك في الدار. سمحوا لي انا راه ما فيهاش الهضرة بزاف، حدي كنهضر في. اللي خاص في الخدمة. وكتقدري ماشي بالضروري ديريها غير في الراندا، تقدري تصاوبيها بالالوان، تطلعي بها شي قفيطين شي جليليبه هكا بالالوان على حسب الذوق ديالك. يعني راه طلع ما تخدمي فيها، دخليها مع سميتها مع الراندا في الجناب، طلعي بها الجناب ديال الراندا. كتخدمي ديك الساعة انت كيبقى لك الاختيار ديالك ديري اللي بغيتي. انا كنعطيك غير الفكرة، وتبارك الله وصل عندي راه المعلومات راه موجودين تبارك الله، خاص غير تكون غير الفكرة والابتكار تيبقى ديك الساعة انت كتبقاي تبتكري راسك. تبارك الله الحريفيات موجودة تبارك الله وصل عندي بلا ما هادي. تبارك الله حنا العيالات المغربيات راه قاده تبارك الله وصل عندي، اي حاجة كتعطيها لينا كنقدروا نخدموها ما شاء الله. على بقيت صافي دابا. بسم الله الرحمن الرحيم. انتم الاخوات بعد ما كملت الكوزه وكملت اللوايه، هذه هي الطريقة اللي كنستعمل هكا باش تجي دائما فاش ما كاين عندك فين تشدي هنايا كديري بلاصتك مثلا الثوب ولا شي حاجة في هاد الخويه ديال الكم. هذا راه الكم، هذا دابا راه كنخدم فيه شاده بالضفيره بلاصة الثوب دايرة الضفيره، كتعاوني على الخدمة باش ما كتجينيش الخدمة صعيبة. صافي كنبقى غاده هكاك مستمرة اللوايه والكوزه اللوايه والكوزه حتى كنكمل كل سميتها هذا، نكمل الخدمة اللي عندي. دابا طلعت اللوايه، ها انتم هاي هاد الضفيره ها هي اللي كنخدم عليها ها لكم. ايوا غادي هادي بحال مثلا شاده في الثوب كتساعدك على الخدمة، الضفيره كتساعد الخدمة. هادشي اللي كنبقاو غاديين بحال هكا حتى الاخر ديال الخدمة. كاين شي حاجة صعيبة ما كايناش، تقدر اي وحده تخدمها تبارك الله. المعلمات راه موجودات، راه كيعرفوا كيفاش يخدموا. الضفيره تتخدميها في الدار عندك بلا ما تحتاجي تشريها. انا غادي نعاود نحط لكم الطريقة من الاول حتى الاخر ديال الضفيره، كيفاش كيتبرم الحرير وكيفاش دير الضفيره. غادي ندير لكم فيديو خاص بصنع الضفيره. دابا انا غادي نبدا في الكوزه الثانية ان شاء الله. الغرزه الاولى، الثانية، الثالثة. يعني تقدروا ديروا على 4 الغرزات الا بغيتوا ديروا غير لوايه وحده ولا لوايه وحده ديال 4، تقدر تفرقوا على 2، ديروا 2 2. المهم انت كتبقى على حسب العرض اللي بغيتي. انا مولاتها طالبه ليا هاد القياس هذا، داكشي باش خدمت ليها على 8. هذا هو الموديل اللي عاطيني، انا خدمته لها لا في القميص لا في الكميم. بغات الرنده في الكميم وفي القميص. هادشي اللي كاين هاد الساعة هادي.